السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم واحد، شابيتر نيميرو واحد، المادة ديال l'économie et organisation administrative des entreprises. Deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. Alors في هذا الفيديو إن شاء الله غنبداو la deuxième partie, à savoir la GRH, la gestion des ressources humaines, تدبير الموارد البشرية. بالنسبة لي كور أولا لي شابيتر اللي غتمتحنو فيهم لو جور ديكزامان ناسيونال غيكونو 7، واللي هما لو بروميي شابيتر introduction à la GRH، واللي غنشوفو واحد لا بارتي منو اليوم. Deuxième chapitre, les relations humaines dans l'entreprise. Le troisième chapitre, le recrutement. Le quatrième, la formation. Chapitre 5, la gestion des carrières. Ensuite, on va traiter le chapitre du plan social. Et enfin, on a la rémunération. La partie de la gestion des ressources humaines. هي واحد لا بارتي اللي très importante. علاش؟ حيت tout simplement l'examen national il consacre la moitié du barème واللي bien sûr بالنسبة les élèves ديال SE sciences économiques غيكون عندهم 10 ديال النقاط في لو جور ديكزامان ناسيونال فقط على لا GRH. اما بالنسبة التلاميذ ديال SGC سيونس جيستيون كونطابل غيكون عندهم ما بين 6 حتى ل 8 ديال النقاط، واللي كيأكد على الأهمية ديال هاد لا بارتي هادي. الو نبداو على بركة الله لو كور ديالنا. اليوم ان شاء الله غنشوفو لا ديفينيسيون ديال لا GRH et quelques généralités، يعني بعض المعلومات اللي بيان سور غتحتاجوها على لا GRH. الوغ نبداو على بركة الله. لا جيستيون دي ressources humaines، اللي l'abréviation de la GRH, c'est l'ensemble des fonctions ayant pour objectif de mobiliser, prospecter et développer les ressources humaines. Alors, حنا كاملين بينا كنعرفو بلي أي entreprise إلا وعندها دي بيرسونيل ديالها، يعني الناس اللي كيسهروا وكيقوموا بالواجب ديالهم بيان سور اللي هو l'activité ديال l'entreprise quelle que soit sa nature, soit commerciale, soit industrielle ou n'importe quelle nature. Alors شنو الدور ديال la gestion des ressources humaines au sein ديال les entreprises؟ Alors la gestion des ressources humaines كتلعب واحد الدور كبير. فاش كيتجلى هذا الدور هذا؟ هو إدارة الموارد البشرية، يعني هاد لي بيرسونيل اللي عندنا احنا كأنتربريز كنقومو بلا جيستيون ديالهم، يعني كنسيروهم وكنواكبوهم بوندون لا بيريود اللي كيدوزوها معانا، يعني من لو ريكروتمون، من النهار اللي كيتوظفوا معانا جوسكا لا روتريت، حتى النهار اللي كيشدو التقاعد بيان سور الا بقاو معنا حتى لديك لو جور اللي كيقدر ان يوقع دي كونفلي باغ اكزومبل اونتر لونتربريز اي لي بيرسونيل ديالها، او لا لو بيرسونيل كيحط ديميسيون ديالو، يعني كيكيتي لونتربريز حيت باغ اكزومبل لقى شي بوست واحد اخر حسن من البوست اللي عنده اكسيتيرا. يعني كيكونوا بعض الاسباب اللي ما كيخليوش لو بيرسونيل يكمل لا طاش ديالو ولا الوظيفه ديالو مع لونتربريز اللي كيكون معها. الوغ لا GRH كيف ما قلنا هما مجموعه من الوظائف، يعني مجموعه ديال لي فونكسيون اللي الهدف ديالهم هو لا موبيليزاسيون دو ressources humaines، يعني a pour objectif de mobiliser. ملي كنقول موبيليزي يعني كتواكب كيف ما قلت لو بيرسونيل من النهار اللي كيدخل لونتربريز حتى النهار اللي كيخرج. بروسبكتي
التنقيب بيان سور لونتربريز ملي ما كيكونش عندها دي ressources humaines كاليفيي، بيان سور راح كتقلب على لي ressources humaines اللي غيقوموا بالمهام ديالها على أتم وأكمل وجه. اي بيان سور ديفلوبي، حيت واحد لو بيرسونيل اللي غتغوكروتيه اللي غتدخلو عندك لونتربريز راه يعني افيك لو طون خصك ديرلو لا فورماسيون، خصك توريه لي نوفيل تكنولوجي اللي كاينين في لو مارشي. علاش؟ حيت تو سامبلومون الا ما كانش عندك واحد لا مان دوفر اليد العامله اللي ديفلوبي وكاليفي، راه بيان سور ما غاتكونش عندك واحد لابار كبيره ديال لو مارشي. علاش؟ حيت لي كليون تو سامبلومون كيقلبوا على لا ساتيسفاكسيون توتال ديال لي بوزوان ديالهم. وبيان سور الا ما كانش عندك دي ressources humaines كاليفي كيف ما ديجا قلت، راه ما غتقدرش انك توفر لهم لهاد لي كليون هادو واحد لا برودكسيون اولا واحد لوفر دو بون كاليتي، يعني واحد العرض اللي كيمتلك المعايير والمميزات اللي كيقلبوا عليها هاد لي كليون هادو. الوغ هاد لا ديفينيسيون هادي هي واحد لا ديفينيسيون اللي فيها كلشي على لا جيراج. يعني كنتو في شي كونكور، كنتو في شي اكزامان، هاد دو ليني راه فيهم كلشي على لا جيراج. La GRH, on peut la définir aussi comme l'ensemble des activités. Et نقدروا نعطيو واحد autre définition ديال la GRH اللي هي مجموعة من الأنشطة qui vise la gestion des talents، يعني اللي كتطمح أو اللي كيكون الهدف ديالها هو تدبير أو إدارة المواهب les talents et des énergies des personnels، طاقات ديال les personnels afin de contribuer à la réalisation de la mission et les objectifs organisationnels. علاش l'entreprise كتجيري les ressources humaines ديالها؟ tout simplement باش تواكبهم و بيان سور تكون معهم في المسار ديالهم مع l'entreprise. علاش؟ tout simplement باش يحققوا لها لي زوبجيكتيف ديالها والمهام ديالها. كيف ما ديجا قلت لكم، غير لا بروميير ديفينيسيون راه يعني شامله فيها كلشي. La GRH est appelée auparavant la gestion de personnel. La GRH كنت مسميه قبل la gestion de personnel، ما كانتش مسميه la GRH. من هنا كيتضح ان قبل كنا كنسميوهم دي بيرسونيل، يعني غير لي بيرسونيل كتبين ان قبل ما كانتش واحد العنايه كبيره من طرف لي زونتربريز اليد العامله. اما دابا راه لي ressources humaines سو سون دي ressources موارد، بحال لونتربريز ملي كتجيب له كابيتال اللي كتبدا به لاكتيفيتي ديالها، راه حتى لي ressources humaines يعني حتى لي بيرسونيل راه حتى هما كيتعتبروا كوم ان كابيتال humain qui avait un objectif de diminuer les coûts، اللي كان الهدف ديالها هو انها تنقص من التكاليف. علاش؟ حيت كانت كتعتبر لو بيرسونيل كعبء، يعني اللي كيكمن في ليكو في المصاريف اللي كتخسر عليه، يعني كتشوفك انت كمصروف، يعني بحال في الاخر الشهر اولا في الاول الشهر ملي كتعطيك لو سالير ديالك، يعني هذاك الشيء اللي كتسالها فقط. augmenter la production يعني تزيد الانتاج على ظهرك bien sûr sans prendre en considération le niveau de la qualité، ما كانش كياخد بعين الاعتبار جودة الانتاج. يعني كيف ما كانت الجودة ديال الانتاج خرجها، مهم خصك تخرج يعني الانتاج بواحد لا ماس كبيرة، بواحد لا كونتيتي كبيرة، ainsi que les attentes du client bien sûr،
حتى لي زاتونت دي كليون، حتى الانتظارات ديال الزبناء ما كانوش كيراعيوهم. يعني كيف ما خرج الانتاج باي جودة كانت، يعني عطيه للكليان وصافي، ما كيواكبوش هاد العملية هادي ديال لا كاليتي. Aujourd'hui, il propose une vision différente du personnel. حاليا لا GRH عطاتنا واحد النظرة مختلفة على لي بيرسونيل. يعني ما كانتش قبل كتعتني وكتهتم بلي بيرسونيل، العكس ديال دابا. ce dernier يعني le personnel devient un capital humain، يعني رجع واحد رأس مال بشري، ماشي فقط عامل أو لا طبقة شريرة. Alors, la GRH fait partie des composantes historiques de la démarche de gestion de la qualité. Elle influence positivement l'aptitude des organisations à offrir un produit ou service de bon rapport qualité-prix. Alors, les entreprises ont la possibilité de gérer la qualité à travers les différents domaines de la GRH. Alors, la GRH هي من les étapes الأولى اللي أي entreprise تقدر تستعملهم كوسيلة باش تتحكم في الجودة ديال الإنتاج. علاش؟ حيت كيف ما ديجا قلت، إلا كان عندك واحد لو كابيتال هيومان، واحد الريسورس هيومان في لونتربريز ديالك، يعني كاليفي و بيان فورمي و كيواكبوا لي نوفيل تكنولوجي، راه بيان سور حتى الانتاج ديالك غيكون دو بون كاليتي. حيت هاد الانتاج هذا اللي غتنتجو نتا، شكون غينتجو؟ راه غتنتجو اليد العامله ديالك. وبيان سور الا وفرتي لهاد اليد العامله واحد التكوين اللي مستمر وكيواكب التطورات اللي كيعرفها سوق الشغل، بيان سور حتى هما غيقدروا انهم يوفروا لك واحد لا برودكسيون اللي غتخليك كوم ان ليدر سور لو مارشي. الوغ لا فيديو ديال اليوم تسالات. لا فيديو بروشان ان شاء الله نشرح لكم مزيان لي دومين ديال لا جيستيون دي ريسورس هيومان اللي مهمين بزاف. الوغ نتمنى انكم تكونوا استفدتوا وفهمتوا المعنى ديال لا GRH. على فيديو بروشان ان شاء الله.